الرجيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اويت المراه واحرمت بها المرحومه سليكه بنت لاتين لله تعالى. لبيك اللهم امره لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك. الفاتحه. Insyaallah hari ini saya Aiman Dahlan akan melaksanakan amanah yaitu badal umrah atas nama almarhumah Solikah binti Latin. Semoga perjalanan umrah saya hari ini diberi kelancaran dan barokah insyaallah. Amin. إني أريد طواف بيتك الحرام سبعة أصوات طواف العمرة تيسره لي وتقبله منا لله تعالى. بسم الله الله Yeah.